بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رزاق يا غني. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رزاق يا غني. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رزاق يا غني. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رزاق يا غني. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رزاق يا غني. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رزاق يا غني. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رزاق يا غني. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رزاق يا غني. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رزاق يا غني. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رزاق يا غني. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رزاق يا غني. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رزاق يا غني. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رزاق يا غني. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رزاق يا غني. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رزاق يا غني. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رزاق يا غني. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رزاق يا غني. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رزاق يا غني. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا رزاق يا غني.
لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين
يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني
لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين
يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا الله يا رزاق يا غني